بسم الله الرحمن الرحيم. واو فتحة و، ها ضماه وهو، واو فتحة لام سكون وال، وهو ال، غين فتحة غ، وهو الغ، فا ضمة واو سكون فو، وهو الغفور، را ضمة لام سكون رل، وهو الغفور واو فتحة و، وهو الغفور الو، دال ضمة واو سكون دو، وهو الغفور الودو، دال ضمة دو، وهو الغفور الودود، ذال ضمة لام سكون ذل، عين فتحة را سكون عر، ذو العر، شين كسرة لام سكون شل، ذو العرشل، ميم فتحة ما، ذو العرش الم، جيم كسرة يا سكون جي، ذو العرش المجي، دال ضماد، ذو العرش المجيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، لام فتحة لا، قاف فتحة دال سكون قد، لقد، خا فتحة خ، لقد خ، لام فتحة قاف سكون لق، لقد خلق، نون فتحة لام سكون نل، لقد خلقنا ال، همزة كسرة نون سكون إن، لقد خلقنا الإن، سين فتحة ألف صغيرة سا، لقد خلقنا الإنسان، نون فتحة لقد خلقنا الإنسان، فا كسرة يا مد في، لقد خلقنا الإنسان في، همزة فتحة حا سكون أح، لقد خلقنا الإنسان في أح، سين فتحة س، لقد خلقنا الإنسان في أحسن، نون كسراني، لقد خلقنا الإنسان في أحسن، تا فتحة قاف سكون تق، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تق، واو كسرة يا سكون وي، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقوي، ميم كسرتين من، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، همزة فتحة عين سكون أع، طا فتحة يا سكون طي، أعطي، نون فتحة ألف صغيرة نا، أعطينا، كاف فتحة لام سكون كل، أعطيناك ال، كاف فتحة واو سكون كو، أعطيناك الكو، ثا فتحة ثا، أعطيناك الكوثر، را فتحة را،
أعطيناك الكوثر. همزة فتحة ألف مد لام سكون آل. همزة فتحة ألف صغيرة آل نون فتحانة الآن.